Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. ليش هيك عملتوا؟ ليش يا بنات؟ بعرف نفس ما في منه، بس أبوكن مو قايلكن ما تقربوا ولا تتعاطوا مع عيلة الكليلي؟ طيب ساعدتوهن وخلصنا، وبعدين؟ هلأ أبوكن شو منقله؟ والله ما كنا منعرف. ما بتعرفوا لكان. أهلا وسهلا جميل. مبسوطة بشوفتي؟ جميل، أنت من الصبح مو آكل شي، شو رأيك حضر لك أكل؟ وليش موطين روسكن؟ شو صاير؟ شو مساوين؟ عاملين شي شغلة بتخجل؟ بابا ليك البنات غلطوا بدون قصدهم، مو أكتر. خليهم هن يحكوا. منحكي بابا، أنا بقدر وأختي شوي شوي رح تحكي. أبي أنت بتعرف ليش نحنا ولك كل مرة أنا بقلك اوعك نظر، لا تقربي على هالعيلة. ما بتردي علي، بتروحي بتشوفيهم وبتساعديهم. هلا هيك بيكون التقدير والاحترام لأبوكن. لك ليش هيك؟ ولك أنا أصلا شو اللي فيني ساوي؟ أنت هلأ متزوجي، مدام اجي أضربك؟ ليش بقدر؟ أنا أكيد ما فيني ساويها، بس أنتوا بتأذوا أبوكن. ولك طاهر الكلب قوصته، والواطي مراد ضربته. كرمال مين؟ آخر همكن. ومراد أفندي عم يعلم علي كمان. راح جاب بضاعتي وحطها قدام بابي. وشو صار بعدين؟ ما تأذيت؟ فداد بيك صار له ديون علي كمان. احكي أكتر؟ بهالزمن الأذى صاير بيجي من بناتنا. إذا ما بتساعدوا أبوكن احترموه على القليلة. يا ريت ما تبهدلوني أكتر من هيك، بكفي. بدي بس هالطلب، بس هيك، يا ريت. جميل وين رايح؟ البنات غلطوا خلاص، لا تكبر القصة كتير. فاتح، شو أخي؟ هي عصاية مو؟ ايه هيك الواضح. كأنه لإلنا؟ ايه والله أنا هيك بتوقع. خلينا نهرب. لا ما بنستفيد، لأنه بس يلقطنا بتصير القتلة أقوى. ايه صح، مو ناقصنا أصلا. السلام عليكم يا خواجة. أهلين وعليكم السلام يا حبيبي. كيفك؟ طمنا عنك. أنا الحمد لله منيح، وأنت؟ أنا بألف خير، الله لا يحرمنا من هالطلة البهية. آمين آمين. بس هذا الشي بإيد الله، ما حدا بيعرف الله شو كاتب له لبعدين، مو هيك شباب؟ جيب لك شاي أخي؟ مو شايفين إني عم بشرب شاي؟ ايه مزبوط. هربوا، ليش هيك واقفين بعيد؟ هون مرتاحين. لا هالمرة ما حذرتوا بنوب انت وياه. هربوا يلا بسرعة يلا. أخي ستور ما شفت مني. ولا يهمك، وأنت سامحني. دنيا وآخرة، بس إلا لنظر إنه مراد كان بيحبك. وأنت كمان إلا لبراك إنه فاتح حبك بالسر. يلا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا الله. اربو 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 اربو، يلا بسرعة. تع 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 انت وياه، بس وقفوا. شو هي؟ يلا قولوا. هي عصاية مو؟ هي هروانة، هروانة. وهي لمين بتكون يا ترى؟ هي إلنا بتوقع. ايه. وليش؟ شو بيعرفنا؟ هو مو عيب انتو تكونوا ما بتعرفوا، بس العيب انه ما تتعلموا. مراد، يلا بسرعة افتح ايدك لشوف. لك افتحها. يلا. مسك الهروانة يلا. ولك ليش تركتها توقع؟ رح تنكسر. انا بدي اكسرها بمكان تاني، عم تسمع؟ يلا هاتها. هات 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 هات. ايه مدها لعندي كمان. مد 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 مد. شكرا كتير، برافو. ولو أنا بخدمتك أخي. ايه شو كنا عم نحكي؟ السلام عليكم. هي سوبرمان ايه والله. وعليكم السلام، أهلا شو أخي. القصة؟ آخ يا ربي. براك بكرة ما تتأخري أبدا، لأنه من الصبح بكير بدنا نروح على الحمام، وفي عنا شغلات كتير بدنا نساويها. يلا بكرة بشوفكن. خلص حاضر، رح اجي بكير. أمي يلا مع السلامة. السلامة. علي خبرني، انحلت القصة، بس كيف؟ والله طاهر ما خبرني بشي. المهم حلوها وخلصت هالمشكلة. خلص انسي، صدقيني انه الايام الجاية رح تكون احلى. الله يسمع منك يا رب. يلا لازم روح. الله معك. زعلانة من قلبي انه ما رح اقدر اجي. انبسطوا عني ايه؟ ولا يهمك. يلا بخاطرك. الله معك. يلا ما في وقت أبدا، استعجلي. ليش لوين رايحين؟ هلا وقت الأسئلة، أنت عروس وعنا الشغل كتير. يلا امشي. انتي قلتي انه سنية خانم رايحة معنا على الحمام، مو هيك؟ ايه رح تجي. يعني انا ما فهمت غلط، سنية خانم رح تروح؟ ايه أكيد أكيد. طيب انا كنت رح جيب يتي من المدرسة اصلا، ما رح اتأخر، استنيني. نسيت الباب. يلا بسرعة بلا ما نتأخر. حاسة حالي أم العروس. يعني انت بعت له مش لكان؟ يا ريتني كنت هنيك. يا الله. انتوا على شو عم تضحكوا؟ ها؟ يا أخي طول بالك، ما كنت قدرت عملت كل هالشي بدون مساعدتهم. ولك هدول ما في منهم فايدة، إذا زبطت معهم هالمرة فهي أكيد معجزة. شو؟ ولك روحوا بسرعة شوفوا السفينة إذا ناقصها أي شيء، تحركوا. يلا. الحمد لله انه نفدنا من القتلة. ايه والله طاهر اجا بوقته. طاهر، يعني فيك تفهمني الحكي اللي قلته على التليفون شو كان؟ كأنه قلت لي في طلبة وعرس ما؟ قلي لشوف، شو ناوي تعمل بقصة براك؟ قبل ما يخانقنا مصطفى كنت عم توصيني انه الا فاتح حبك بالسر، بدك تضل مثل القطع متحوم حواليها ولا شو؟ ايه وشو طالع بايدي ساوي؟ لك فاتح، اسمع، صح انه نحن توأم، بس انا وياك ما منشبه بعضنا بأي شيء ابدا. ليش ما تعلمت مني شي حركة؟ دق لها. ايه وشو قول يعني؟ قول الو. وبعدين؟ وهي كمان رح تقول الو. لك مراد هذا الحكي انا بعرفه اصلا، بس بعدين شو اللي لازم اقوله؟ اخ في شغلات كتير لازم علمك اياهم، بس المشكلة انه ما بعرف من وين بدي بلش. بس انا رح علمك كل شي، لا تاكل هم. طيب كيف بدك تعلمني؟ يعني مثلا انا حصير براك وانت حاول انه تحكي معها. ايه بس انت مراد اخي. والله انك فاجأتني فاتح. لك هي تجربة، ركز معي شوي، شي بيشبه المسرحية. ايه فهمت شو قصدك. ايه يلا.
مرحبا فاتح، طمني عنك. منيح. ايه انت شلونك؟ انا بخير، شكرا كتير الك. ايه منيح. يلا كمل ولك لا توقف. شو الترتيب؟ شو الترتيب؟ والله رز بحليب. عنا لعبة طابة مسويات، فاضي تلعب معنا لأنه ناقصنا لاعب. يا زلمة في شاب عاقل بيسأل بنت هالسؤال الغبي؟ مو ظابط ما. لا طبعا. يلا خلينا نبلش من الأول، ركز مفهوم؟ قلتك بيمشي الحال يعني؟ وليش لا؟ وساق فيني شبك. ما أنا أصلا ما عندي ثقة بحدا غيرك يا أخي. تعالوا لك. يعني حيصير عنا عرس ايه هلا؟ طبعا اخي في عرس. كتير حلوة هالفكرة. بس لازم نحل قصة البيت للشيخ عثمان. ليش شو بو بيته؟ ترك بيته لطالبتين جامعة لأنه ما في عندهم مكان يقعدوا فيه، وهلا هو قاعد بدون بيت. هيك بالله؟ اوف ايه والله. عمي اوف. طب معقول هالحكي؟ يعني ليش ما اجا وخبرنا؟ بدنا نلاقي له بيت بسرعة. منلاقي له طبعا. شو هالشغلة؟ نطرش الخبر وللمسا البيت بيكون جاهز. بسيطة. نحن اجينا، فردوا لنا السجاد الأحمر. يا الله خير ان شاء الله. مرت اخي آسية، بدنا ننزل على السوق، ما في شي. بس بدي جيب ييت من المدرسة ووصله على البيت قبل ما نروح. منروح أنا وياكي ومنجيبه من المدرسة، مو أحسن؟ ايه معناتها روحوا هلا ووصلوا ييت على البيت ورجع نفس لعندي بس بسرعة. الله الله، ليش يعني؟ ما رح ناكل مرتك شبك انت. ايه بس حلو تبعدوا عن بعضكم شوي. الله لا يفرقكم عن بعض يا رب. آمين. أستغفر الله. يلا يلا. نفس لا تتأخر كتير، أنا رح كون بالسوق عم بستنى. تمام. ليش عم تطلعي فيني مثل اولاد صغار؟ شو في؟ بلا هالحركات، ما عم بفهم. شو في؟ مصاري. وقديش بدك؟ قديش معك؟ انت قديش بدك؟ اللي بيطلع من خاطرك. آسية بلا هالحركات، استغفر الله. قولي لي قديش بدك مصاري وخلصينا. أعطيني الجزدان. لا مستحيل، ما بتاخدي. يلا مصطفى مصطفى. لا بكفي خلاص. آسية اوف، آسية اوف. خير مصطفى شبك؟ أخوك طاهر رح يتجوز، شو مفكر؟ يعني القصة سهلة ولا عادية كتير؟ في كوافير، فستان العروس، وطقم ذهب حلو، وفستان إلي طويل، والجهاز. هذا غير فستان بنتك يا روحي. كل شي بهالدنيا بده مصاري. ولك تركي لي شوية مصاري بس لعبي بنزين للسيارة. معلش مصطفى امشي شوي، بلكي بتخفف لي هالكرش. هذا اللي طلع معك؟ لا تعملي هيك مشان الله. عملتها وخلص. يا لطيف، ما في قوى منك انت يا مرة. استغفر الله، مو معقولة ابدا. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام مصطفى. عمي انت كيف هيك ما بتخبرنا؟ معقول تقعد بدون بيت ونحن ما في عنا خبر؟ لك هي صارت فجأة يا ابني. شو طاهر ما حكى لك القصة؟ حكالي والله. المهم انت ما تضايق حالك، المسا بتنحل القصة. لا أنا مو مضايق حالي أبدا، وبإذن الله رح تزبط ولاقي بيت، وإذا ما لقيت بجي بقعد عندكم. طبعا عمي، ليش هي بدها سؤال يعني؟ انت على العين والراس، لا تشغل بالك. الله يرضى عليكم، انتو ما بتقصروا. اجمعين يا رب، اجمعين عمي. ايه عمي، شو كنت بدي اقول لك؟ مشان مرت اخي نفس، يعني بتعرف طاهر حكى لك كل شيء. ايه في فكرة براسي. حمام عرس ما؟ يا مرت أخي على هالأفكار. يا طاهر كان لازم تشوفهم والله، لك بيطيروا العقل، وكل وحدة رح تعمل شي وتجيبه. وحدة بتقول بدها تساوي اليالنجي، ووحدة حتجيب أغراض الحمام.
أنا كتير عم بتعلم. شو؟ يعني إذا أنت متمسك بحدا وحابب إنه تعبر له، فمو بس لازم تعانقه. الإنسان بيقدر إنه يعبر عن حبه بعيونه وكلماته. أنا تعلمت هالشي اليوم. ايه اللي رفيق؟ ايه طاهر، انت اليوم رح تاكل هوا مو هيك؟ يلا قلي. على مهلك لأنه مفتوح مكبر الصوت، نفس عم تسمعك. ألو طاهر، انتو هيك بتحكوا مع بعضكم عطول؟ أحيانا. ايه الو طاهر، انا اسف بس كنت بالحمام وابن اختي اخذ التليفون. علي لا تحاول ترقعها. لكن خلص بنحكي بعدين بس تفضى. لا علي لا، انت قول شو ما بدك، اصلا عادي. انا كمان بس شوفها لأسماء في عندي حكي كتير بدي اقوله. مرت اخي مشان الله خلاص، انا بس كنت عم امزح مع طاهر بس هيك. ماشي علي خلاص، يلا كملوا حديثكم. المرأة اللي بتفهم بتريح الواحد. علي انت خربت الدنيا ومشي الحال، قل لي هلا شو القصة؟ نسيت شو كنت بدي اقول لك. الورد والشوكولا والطقم يلي رح تلبسه لازم تدبرهم. ايه بسيطة، نحن هلا رايحين لحتى نجيب يد، بس خلص برجع بحكي معك. يا رفيقي ليك عيب تروح ومو اخذ معك شي. زبطة ما شاء الله، طالع بتشبه نجوم السينما. شو هالشبوبية، الله يحميك. أخي ايه أنا كتير متوتر بصراحة. ايه هذا الإحساس طبيعي، هلا بعد شوي بتهدى. وقف لشوف، وقف. طقمك مرتب. والشوكولا وينها؟ وين؟ مع أسماء. طيب أسماء وينها؟ بالسيارة. ايه الورد وين؟ بصندوق السيارة. ايه حدا بيحط الورد بصندوق السيارة علي؟ وين المحبس؟ ها خلص محبسك معك. تمام. ليك رفيقي، ليك أنا متوتر وعايف حالي بقى، لا تزودها علي بنوب. تمام خلص انت روق، كل شيء هون تحت السيطرة. علي يلا لازم نمشي. ايه طيب معناتها أنا رح أروح. طاهر اركب مع مصطفى أنت وإدريس تعال معي. أنا كمان رايح؟ ليش شو يلي بده ياخذني بالله؟ لا إدريس لا، حقك علي. علي يلا تعال تأخرنا. اطلع على السيارة. الله علي يلا بدنا نمشي. يا الله رح يجنني. دخيلك يا الله. خلص روح أخي، يلا تعال. خالة براك معلش تحطي لي حمرة؟ شو هالحكي لك بنتي، الصغار ما بيحطوا حمرة. بعلم شو بتعرفي وينه ييت؟ هو بالصالون عم يحل وظيفته. شو رأيك انت كمان تحليهم بالم خانم؟ يلا لشوف لتحت. لا بدي مناكير. يا الله هالبنت روح قلبها شغلات النسوان. يلا حبيبتي انزلي. بالم اختي آسيا مشان الله وجعني راسي، بكفي. شبك يا بنت؟ الشعر الملفوف بيلبق لك كتير، مو هيك براك؟ ايه هالموديل كتير بيلبق لك. بعرف انه رح تقولوا على حكي هاد سخافة، بس انا كتير متوترة. طبيعي تتوتري، بس لا تخافي كل شي رح يكون منيح. تعرفي شو؟ عقبال ما اشوفك انت كمان متوترة. حاجتك صار لازم نفرح فيكي. لشو هالحكي هاد هلأ؟ لسه بكير مو وقته. ايه رح اسكت. تمام ما كان قصدي شي. فاتح عفوا نفس. ليكي خليك عم تهوي بشعراتك على طول. وكيف بدي هوي فيهم بقى؟ هيك. مثل ما بتعملي لسيلفي مصطفى. دخيله الفتح. براك
هاتي لشوف. هايلايتر بالأول. شو يعني هاد؟ شوفوا فيديوهات المكياج على طول، بيحطوا منه على خدودهم وعلى رقبتهم وبيدهنوا كل شيء. فرشاي. منحطه على شكل حرفسي، على شكل حرفسي. فرشاية الحواجب. يا عيني عليكي يا آسية. لبستك. والله ما عم بعرفك يا آسية، قصدك حمرا. ايه براك مزبوط، بس بالفيديوهات هيك بيقولوا عليه لبستك. هلأ شوفي ما أحلى، لون طبيعي. شو حلو هاللون عليكي، عن جد طالع كتير حلو. نظر خانم، أنا قلت له للبيك إنه ما كنتي هون وقت جابوا الصناديق. لا مو معقول، أنا مو مصدق الشي اللي عم شوفه قدامي. مرتي الحلوة قررت أخيرا ترجع على البيت. أنت جوعانة حياتي؟ ها؟ أكلتي شي ببيت أبوكي ولا لا؟ لا ما أكلت. إذا ضليتي عم تتعاملي معي بهالطريقة فزواجنا ما رح يستمر. دخلك أي زواج؟ معك حق حياتي، كان في ضغط كتير علي ومشاكل وقصص، ولهيك أهملتك كتير. أنا بعرف. لو سمحت كمل بهذا الإهمال، حلو اللي عم تعمله. نكران الجميل شي بشع كتير على فكرة. يعني لما كان أبوكي بالحبس ولما ما كان في حدا واقف معكم قررتي إنه تتزوجيني، وهلأ لأنه خلص شغلك معي ما عاد بدك يعني، وصار زواجنا كله غلط. أنا ما سمحت لك إنه تمشي نظر. ولا شي عم يزبط معك، عياط، خناق، تكسير يمين وشمال. هالشي ما بيخوف غير ولد عمره 8 سنين. ولك حتى هو اطلع بنص عيونك وكب البيض على الأرض، حتى هو. سنية خانم، سنية خانم. بصراحة أنا ما بدي أتدخل بشغلك أبدا، بس بعد شوي رح يجي طاهر لحتى يخطب نفس، وأنتي لسه عم تلفي يا لنجي. بتسلى، شو عندي؟ شي حلو، حلو كتير. آسي ونفس وينهم هلا؟ بغرفة طاهر عم يحضروا حالهم للطلبة. أمي غريب إنه عم تلفي يا لانجي. خير؟ ليش؟ لا ولا شي أمي، بالعكس فكرة حلوة. خلصنا؟ ليكن اجوا جهزوا حالكم يا بنات، أنا رح موت من التوتر. يلا الحقوني. يلا عم اهلك آسية. يلا بسرعة. أسماء الشوكولا معك مو هيك؟ ايه معي. ما في مشاكل مو هيك؟ لا ما في شي، خلص روقنا بقى. كل شي تمام مو هيك؟ شو هاد؟ ولك شو هالبقى هي؟ كنت أعمل وحدة أكبر من هيك لحتى نتركها عند الباب وخلص نحن منروح. عن جد مو طبيعي أنت. شو في؟ كبيرة مزبوط؟ تعرف شغلة؟ كنت حط معها شوية ملفوف حتى تكبر أكتر وتصير أحلى. أوف علي أوف. ما عاد فينا نعمل شي، خلص. الجماعة عم يستنونا، يلا. شو هذا يا؟ والله الباقة طالعة كتير. خلص اسكت، هاتي عنك.
تفضلي. برا نعم. طلعي الأولاد لفوق بسرعة. إيه بابا وليلى. وانت كمان فوت يلا لجوا. بسرعة. يلا. اختي شو افتح؟ وقفي لحظة واحدة. مين برا؟ نحن. مين انت؟ ما عرفت الصوت. لك آسية افتحي الباب، الدنيا برد والله رح نتجمد. الباب ما عم يفتح. آسية يا الله، هالمخلوقة شغلتها النهب بس، عم تنهبني نهب. خلصيني خدي بس افتحي. ايه طيب يلا رح افتح. نزل الباقة. مصطفى بيك تفضل، كيف بتحب تكون قهوتك؟ سادة لو سمحتي. وحضرتك طاهر بيك؟ سادة كمان. علي بيك؟ وعلي كمان سادة. حلو. أسماء شو رأيك تخليني أحكي؟ ايه طيب. علي لازم تدير بالك لأنه أنت رخيل الحبل كتير، ما بيصير هيك، مو صح. نصيحة مني انتبه، بتروح هيبتك بعدين. نفس شو رأيك تساعديني لنضيفهم؟ بالإذن. خلص اتركيها بعدي. أنا متوترة كتير آسية، حاسة كأنه قلبي رح يوقف. ما بعرف من شو هاد كله، ما نحن أصلا متزوجين. ايه مو مشكلة، طبيعي. انتو هلأ رح تتجوزوا في عرس. أصلا شوفي طاهر كيف حالته، أنا أول مرة هيك بشوفه. المسكين من خوفه مو طالع حسه أبدا. شو رأيك حط له ملح؟ بلاها الله يوفقك. ليش يعني بلاها؟ لما عملناها بعلي ما حكيتي شي. لا تعمليها مع طاهر. ليكي ما بكتر. شو عملتي؟ هس أحسن ما حط له كمان، هيك العادة عنا. طول الوقت عم حاول اسكت بس ما بقى فيني سنية خانم، ما بقى فيني. يعني مجتمعين اليوم كلنا لأنه طلبت نفس وانتي عم تلفي اليالنجي، مو ظابطة. هالحركة ما عجبتني. آسية شايفة شلون بينعمل اليالنجي؟ المفروض حبة اليالنجي ما تكون أدخل من الإصبع الصغير. بينحطوا الرزات بقلب كل وحدة بصف واحد، ما بيتعبوا كتير مشان ما يفتحوا. شوفي لي كيف طلعوا ما أحلاهن. انتفخ قلبي من اليالنجي تبعها. خلص بس ملاها هلا. وبعدين بتصفي الليمون فوقن، وما بيصير تكبسي الغطا كتير. ايه بتحطيهم على النار ليستووا، وبعد 5 دقايق بتحطي كاسة مي مشان ما ينشفوا. يلا لموا الأغراض من على الطاولة ورتبوها. ايه سنية خانم لفت يالنجي ما؟ ايه والله مو فهمانة شو اللي عم بيصير معها، صايرة بتخوف. آسية القهوة. شبك فاتح تمك هيك؟ سكروا فضحتنا. بينخاف إذا فتحت تمك تفلج البنت وتقلها شو الترتيب، فالأحسن خليك مسكره. تفضل بابا عثمان. يسلموا. تفضلي سنية خانم. شكرا. تفضل يا أخي. سلام، الله يسلم ايديكي على القهوة. شو هالريحة؟
هاد شبك لك مو هاد؟ لك هداك. تفضل علي. يسلموا. نحن ما عنا قهوة؟ سكوت. تمام ماشي. ليك طاهر، لا تفتح قصص عن الطقس وما تعرف تطلع منهم. عم احكي لك عن تجربة. ايه ولا يهمك. وهلا صار وقت الحكي. عمي عثمان. قول مصطفى، تفضل. الحقيقة سبب زيارتنا معلوم. بعرفه. طاهر شاب منيح وكتير محترم. بعرفه. ومو بس هيك، هو كمان بيحب العيلة ومنيح مع الكل. والله يا عمي عثمان، الحياة كتير غريبة لدرجة مو طبيعية عن جد. وبتصير فيها شغلات مع الإنسان بتفاجئ كتير، وبتقول لحالك دخيل اسمك يا الله. لك كيف بتصير هيك شغلات معنا؟ الحياة كتير غريبة. مصطفى شو عم تحكي؟ فوت بالموضوع، خلصني يلا بسرعة. ولك طولي بالك، رح فوت بالموضوع طبعا. خلصنا يلا. الحياة بتاخد العقل عمي عثمان، ما في أحلى منها عن جد. حلوة لدرجة مصطفى رح قولك بأرض الشبك يا زلمة. يلا بقى فوت بالموضوع، خلصنا. لك حاجة عيب. ولأنها حلوة وبتاخد العقل مثل ما قلنا، الوحدة شغلة كتير صعبة. يعني طبعا بس ربنا اللي ما في معه حدا. هاتنين عم بحكي عنهم، طاهر ونفس، يعني بس عمي ما يروح فكرك لبعيدها. هاتنين يعني طاهر ونفس شافوا بعضهم، وبعد ما درسوا بعض طبعا هن حسوا بالإعجاب. طاهر قال لي هالحكي، اجا وقال لي هيك صار يا مصطفى. ايه والله. وهداك اليوم لما كنا بالشغل بصراحة كان في ريحة غريبة ما لا طبيعية بين غرفة المحرك وغرفة القبطان بالسفينة. وصرت أقول لحالي يا الله شو هاد. ورحت اطلعت على اليمين ما في شي، واطلعت على اليسار ما في شي بنوب. هالريحة كيف طلعت هون؟ والله يا عمي إذا بتشم الريحة عن جد شي مو طبيعي. قلت لحالي بجوز في فارة ميتة، بس قلت مستحيل لأنه نحن أخذين احتياطاتنا من الفيران. الفيران بالعادة بيطلعوا على حبال، ونحن طبعا مو معدن السفينة من لمعه، فبيتزحلطوا الفيران وما بيقدروا يمشوا عليه. لك مصطفى رح أولد بسببك. لك شو هالحكي هاد؟ باختصار اجينا اليوم. ايه وصل للسيرة، خلوه يكمل، اسكتوا شوي. نحن جايين لعندك على سنة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم يا عمي، لنطلب ايد نفس لاخي طاهر كاليلي اذا بتقبل. ومشان هيك قلت لكم قديش غريبة هالحياة. ليش يا ترى؟ لانه الانسان. لك مصطفى والله رح تخليني نتف شعري، رح شق تيابي بسببك. عمي شو قلت؟ تفضل.
ابني مصطفى، أول شي نورتونا. مثل ما بتعرف يا ابني، عادة البنت 40 بيطلبوها بس نصيبها واحد. مزبوط كلامي؟ ايه معك حق، كلامك كله مزبوط طبعا. هي اسمه ونصيب أكيد. إيه لكن ليك يا مصطفى، أنا هلأ ما بدي أخذ وقت مثل ما أنت أخذت. ما بدنا نطول بالقصة. بدي وقت أفكر. ايه لازم تفكر، حقك، لكن ضروري طبعا. مو معقول ما تفكر عمي، يعني هي بالنهاية بنتك، معقول ما تفكر؟ ما بيصير، هي بنتك ولازم تعرف مين طالبها. رح تسأل عنه، وانا كمان عندي بنت فهمان عليك. سأل عنه، هالشاب مين بيكون، مين امه ومين ابوه، شو اصله وشو فصله، بيشتغل ولا قاعد ببيته، عنده تأمينات ولا لا. فهم القصص كلياتها. كمان رح تسأل عنده شي سيارة او بيت. عنده سيارة، لكن بس يا ترى عنده مصاري يكفوه ليعيش بنتك عيشة منيحة وما حدا يساعدهم؟ ايه اسأل. ايه طبعا طبعا. ايه قلت لي بدك وقت لتفكر بالموضوع، ماشي، عن اذنكم لك. اذنكم معكم. ما قصرت عمي، يلا قوموا شرفوا. نورتوا، اهلا وسهلا. لك شو عم يصير؟ شو يا طاير المجنون؟ فكر طلبت البنت لعبة مو؟ حتى تعرف انه هاي القصة مو لعبة، بدك تمثل وهي نحن عملناها فيه. يا الله يا مصطفى، يا ريتك قلت لي، كنت انبسطت وانا عم بتفرج. والله نزل ضغطي من كتر الحكي تبعك. شبكوا واقفين عم تتفرجوا اثنيناتكم، تعوا خذوا الرضا. بوسوا ايد عمي على السريع لشو. الله طاهر يوفقك الف يا مبروك بنتي. حبيب قلبي. الله يسعدك يا بنتي بكل حياتك ان شاء الله. وقف وقف، بس ما تكون تضايقت من اللي عملناه انا ومصطفى معكم. لا استغفر الله مصطفى يا عمي، هو اللي طلب نعمل هيك. هو بصراحة عمي للحظة كنتوا رح تموتوني من الرعبة والله. أخي إيدك. لا لا اوعي، لسه ما ختيرت. شبنا تعي قربي لعندي لشوف. الف مبروك اختي، الله يسعدك دائما انت وطاهر، وما يحرمكم من بعضكم. آمين يا رب. مالي ختيار، بس كمان انا الكبير. بوس ولك. تعال اقول لك، تعا يا وحش تعا. عقبالكم انت عريسنا المجنون. لك بابا من امتى بتمثل؟ للحظة والله ما طلعت كنت على بعرف، طاهر بس يعني المجنون اني حامل واحضروا شو كنت رح شفت. تجلطني. لقيته جمد وما عاد اتحرك وصار لونه اصفر مثل الليمونه. الف مبروك. يلا يا خليلي جماعه، إياكم. شبنا لازم نحتفل.
انت ليش ما حبيتيني نفس؟ ليش هيك؟ ليش ما حبيتيني؟ جاوبيني على هذا السؤال. يعني أنا يمكن أنا ماني جميل، بس مو لدرجة إنك ما تطلعي فيني. ما عم بطلب أكتر من نظرة. أنا سألتك سؤال واحد ما في غيره نفس. سألتك ليش ما حبيتيني. أرجوك جاوبيني، لازم تجاوبي. ليش ما حبيتيني؟ ليش؟ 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 تمام، خلص ماشي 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 ماشي. لحظة بس، لحظة. أنا زلمة عصبي وبعرف هذا الشيء. إيه بس أنت الحق عليك. بس شي مرة لو ضحكتي لي، ما بتعرفي كان يمكن وقت تغيرت. بس لو كنتي حبيتيني يمكن أنا وقتها كنت عن جد تغيرت. مرة واحدة طول الوقت كنت عم فكر بهالموضوع، ولا ثانية قدرت شيلها لهي الفكرة من راسي. طول الوقت عم فكر، طول الوقت عم فكر، لدرجة اني حسيت دماغي صار ينزف من التفكير، وصار راسي يوجعني، حتى دماغي صار يوجعني، ولكن دماغي وجعني وراسي وجعني، مخي وجعني، رح انفجر. بس قلت لحالي ما تعملها، ما تعملها، بتندم. ابدا ابدا ابدا، اوعى تعملها. انتبه، اوعى تغلط وتعملها، لانه وقت الخوف رح يتملكها وتصير تخاف منك وتكرهك يا فيدات. لا تعملها، انتبه، لا تعمل هيك يا فيدات، لا تعمل هيك، لا تعمل هيك، لا تعملها يا فيدات، لا تعملها، لا تعملها، لا تعملها، لا تعملها، لا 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 لا. بوسهيل